راجل، ايه اللي جابك بدري النهارده؟ عايز اتكلم معاكي. اتكلم في ايه؟ مفيش حاجه تاني نقولها. محتاج اجابه يا نيفين، عايز افهم راسي من رجلي. أنا مش هقدر أبقى معاك ولا هقدر أبقى مع غيرك. فاهميني طيب، فاهميني في إيه؟ لو على الجواز يا ستي نأجله شوية، لو خايفة مني قولي لي أنا ممكن أعمل إيه طمنك. مش هتعرف، مش هتفهم. أنا آسفة ليك ولنفسي. فاهميني حاسه بايه؟ ولو ما فهمتش يا ستي اوعدك ان انا هقفل الموضوع ده تماما. لو هريحك امشي من المكان اصلا همشي. مصمم؟ تعالى معايا يا راجل. شايف اللي قدامك دي؟ شايف كل الحاجات اللي شايلها على قلبها من وهي صغيرة؟ بقالي 35 سنة مش عارفة أبص في المراية. طول عمري حاسة إن أنا تقيلة، مش شبه البنات. حاولت كتير أخس بس ما عرفتش. أنا فاشلة، مستاهلش أتحب. أنتوا ما عندكم حق، أنا وحشة. إحنا مين؟ وليه مديها الناس الحق انها تتدخل قوي في حياتك كده؟ وليه بتقسي على نفسك قوي كده؟ الحاجات كتير اللي بتقولي عليها مش عاجباكي دي انا مش شايفها اصلا. انا عارف ان انت ممكن تكوني اتوجعتي قبل كتير من الناس ما عندهمش دم ولا احساس، بس انت كمان لازم ما تفتحيش الجرح ده ولا تضغطي على نفسك اكتر من كده. انا محبوسه يا راجل، محبوسه في جسمي مش جسمي، مش شبهي، اتقل مني ومش عارف اخرج منه. انت مش محبوسه يا نبيل، انت اللي حابسه نفسك بكلام الناس. بس انت دلوقتي معايا، لو بصيتي هتلاقي نفسك بره الحبس ده. انا عمري ما حسيت ان انا ست ولا حسيت ان انا حلوه. من اول يوم وانا معجب بيكي وانا شايفك احلى ست. عمري ما شفت كل الحاجات اللي انت بتقوليها دي، حتى وانت في اسوأ حالاتك وانت منعكشه نفسك ومزروطه نفسك دلوقتي من العياط، بتدوري على مبرر ان انت تتحبي. مش واخده بالك ان انت اصلا بتتحبي دلوقتي حالا. انا بحبك يا فين، بحبك وعايزك تبقي معايا. انا نفسي ابقى معاك، نفسي اطمنه، مش عارفه. عايزك تطمني طول ما انا جنبك. ممكن وعدين ان انت تعملي كده لو سمحتي. ممكن تعملي كده بقى وكفايه عياط وزروطه وحاجات، ما تعيطيش تاني. ايه الصباح اللي بتفعليه؟ يلا.